مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من People's Watches. اليوم من نعمل unboxing لساعة استثنائية بنظري، ساعة مميزة. لي فترة حط عيني عليها للساعة وفاينلي قدرت جيبها واشتريها. مثل ما نلاحظ هون في الريد ستار، علامة الكوميونيزم الشيوعية. هي هيدي الساعة ساعة صينية made in China، وهي تشاينيز بالأساس. هي ساعة سيجل، ماركة الساعات الصينية الكتير مشهورة القديمة، يعني فوق 50-60 سنة إلا بتصنع ساعات لإلها، وحتى بتعطي موفمنتس لغير شركات لحتى يزودوا ساعاتهم بهيدي الموفمنتس. فاليوم رح نشوف تشاينيز واتش، ساعة صينية، ساعة مميزة، خاصة بالنسبة للبرايس يلي بجوا فيه. ساعة كتير حلوة. هون كمان هيدا المانيول، هون نفتح كمان حاطين فيها هيدي الكلوث لحتى نمسح الساعة، ننظفها، نستعملها لهي الساعة ولباقي الساعات. أنا ما عندي وحدة، إلي فترة بقول بدي أجيب وحدة، هالمرة طلعت لي هيدي فبستعملها لباقي الساعات تاعتي كمان. هون بنوصل للساعة. هيدي الساعة هي كرونوغراف أو بايلوتس واتش بقولوا لها. اسمها للساعة سيجل 1963 1963 ل 1963. هلا هل هي موديل 63؟ لا طبعا، بما انها ساعة جديدة. يلا، بما انها ساعة جديدة منا made in 1963، هي مصنوعة جديد، بس هيدي ريشو لساعة هي ذاتها انصنعت بال1963 للطيارجية، للطيارين اللي بيسوقوا طيارات حربية الصينية. صنعوا لهم حوالي 1500 ساعة بعتقد، شركة سيجل. وهلأ عملوا له ريشوينج ورجعوا صنعوا عنسقة لهي الساعة اللي صنعت ب63. مثل ما نلاحظ الدايل شامباني، اوكي، عجولد تقريبا. الاندسيز هن ذهبية، يعني 12. هيدا الاندكس، 1 2 4 5 6 اتسترا، هن باللون الذهبي، وهن ابلايد منهم مطبوعين على الدايل، هن مركبين تركيب. الفيتشر الحلو، النجمة الحمراء كمان ابلايد على الدايل. صراحة أنا من فترة بقول بدي أجيب ساعات، مثلا ساعة صينية، ساعة روسية، ساعة يابانية، فما في أكتر من هيدا الساعة بيعكس الصناعة الصينية بالساعات. هلا في كذا موديل منا لهيدي الساعة. هيدا 42 مليمتر يلي عرضها 42 مليمتر، في منا بيجي 38 مليمتر. بالنسبة لإيدي أنا ما بحب ألبس ساعات كتير صغيرة. 38 منا كتير صغيرة، بس نسبة للرجالة تعتبر صغيرة، فنقيت هيدا 42. في منا كمان كذا لون، في أسود وأبيض. يعني هيدا هون بيكون أسود وسمول دايز هني أبيض، أو بالعكس. و different variety of knit straps كمان بيجوا كلهم على هيدا النوع من السترابس. هيدا نيتو بيجي كمان عدة ألوان. أنا حبيت نقي هيدا الموديل بالذات لأنه هيدا exactly هو ذاته انعمل ب63، نفس الأوريجينال، نفس اللون، نفس الشي. ملاحظ عقرب الساعة وعقرب الدقايق هن زرق،
وهود السب دايلز كمان زرق، عقرب الثواني جايب اللون الأحمر. ففيها تركيبة ألوان للساعة، الدايل شامبيني، الاندكسز الذهبية، اللون الأحمر، اللون الأزرق، مع إنه ألوان غريبة. ما معقول واحد يتصور كيف إنه ساعة تحوي هيك ألوان، بس طالعين حلوين على هيدي الساعة. هيدول البوشرز هون نبلش التايمينج بالكرونوغراف، وهيدا لحتى نعمل له ريست. وهيدا الكراون للساعة يلي فيه نحدد الساعة، نحدد الوقت ومنعبي فيه الساعة. منن سكرو داون، يعني الووتر ريزيستنس فيها منا عالية، مثل ما حاطين هن بسبيسيفيكيشنز حوالي 30 متر. يعني انا صراحة مثل هيك ساعات ما بقربهم اصلا على المي، حتى وتغسل ايدي بشيلها للساعة، فمش ضروري نسبحها معنا يعني. هلا الفيتشر الاجمل بهيدا الساعة، بهيدي الساعة، هو الكيس باك. هلا كمان بعض الفيرجنز منهم بيجي الكيس باك سوليد، يعني بيجي ستينلس، ما بتقدر تقشعه المكنة اللي بقلبها. وفي منهم بيجوا سيترو، بيجوا ازاز. هون بنلاحظ المكنة الحلوة والشغل الحلو بهيدي الساعة. هلا اوقات بتسمعوا وانا حاكي ببعض الفيديوز اللي قبل عن الجولز، مثلا 21 جولز، 23 جولز. الجولز هن هيدول الحبات الحمر يلي بقلب الساعة، يعني نمبر اوف جولز بحدد عدد الجولز الموجودين بقلب المكنة تاعتها للساعة. لك مالها مكنة، لك ما أجملها. هون بنلاحظ كمان الانجريفنج باللغة الصينية على الكيس باك، يعني بتعكس بامتياز التراديشن الصيني والصناعة الصينية، وهذا اللي حبيته فيها للساعة. مثل ما لاحظنا انه هيدي منا اوتوماتيك، يعني ما بتعبي لحالها، هيدي ميكانيكال هاند وايندينج، بتتعبى بالايد. يعني انا هيدا الكراون اذا ملاحظ هون الساعة ما عم تمشي، بس عبي الكراون تمشي الساعة. اذا لاحظنا هون عقرب الثواني قلع، بلش يشتغل، يعني عبت الساعة، صارت هي تشتغل، وصار الكرونو كمان يشتغل فيها. هلا شو المميز بهيدي الساعة؟ المميز فيها انه مستحيل تلاقوا ساعة ميكانيكال كرونو بسعر هيدي الساعة. يعني ببلش اسعارهم من 160 دولار ليوصل 350 400 دولار، حسب مين عم بيبيعها وحسب حجمها. اوكي، 38 ملي سعرها شكل، و42 ملي سعرها شكل. حتى هيدي الازازة بتجي اكريليك، يعني بتجي مثل نوع البلاستيك. هيدا اخف نوع ازازات للساعات، بسهولة بينجرح، بالعمر بيصفر وبيبيت لونه. وفينا نحنا ننقي السافاير كريستال. انا اخترت السافاير كريستال. صعب كتير تنجرح، يعني بتضاين، ما بتنخدش، بتحمل، يعني اذا ضربت بشي، دقت بشي، مش تنجرح ويلا اقعد غير ازازة والى اخره. فمثل ما بنلاحظ هون مشيت الساعة، هيدول الويلز عم يبرموا. هات لنشوف على كرونو كيف تشتغل. هون هيدا منه عقرب الثواني، هيدا عقرب الثواني باي ذا واي. هيدا الاحمر هو الكرونو، بيعدلنا الثواني، وهيدا الصغير بيعدلنا الدقايق. يعني هون كل ما تبرم دقيقة، هيدا بيطلع دقيقة، دقيقتين، 3 دقايق ل30 دقيقة. اوكي، خلينا هون نبلش. اوكي، اشتغل كرونو. ستوب، برجع بكبسها. ريسات، بكبس لتحت، عملت ريسات. خلينا نشوف من ورا كيف عم تشتغل. اوبا، اشتغلت، وقفت، ريسات.
ال هلا إذا منلاحظ في براغي لونهم أزرق، ومنلاحظ هون العقارب لونهم أزرق. بالمبدأ بالساعات اللكجوريس الغالية، اللون الأزرق بينعمل هيتنج للعقرب للبرغي لحتى ياخد هيدا اللون الأزرق. هون طبعا بسعره مش رح يكونوا شغلين هيك، هو مدهون دهن لون أزرق بس اتس اوكي، يعطي افكت حلو. اوكي، خلينا هون تدفي عليها نايلون، خلينا نشيله. كيف طالعة الساعة كتير حلوة. حتى الفينيشنج للكيس كتير حلو. إذا ملاحظ من هون الكيس جاي يعني من فوق أعرض من تحت، جاي نزول في كيرفينج نزول، يعني من فوق أعرض من تحت. الفينيشنج هو منيح، منيح بالنسبة لسعرها كتير منيح. بولشت كيس، ما فيه براشنج، بولشت يعني بيلمع. هاد خلينا ناخد شوية قياسات، نعرف قياسات للساعة. هيدا عرضها للساعة 42 مليمتر. هذا بالنسبة لإلي أنا، بالنسبة لحجم إيدي كتير برتاح فيه لهيدا السايز. اللينث تاعولا هو تقريبا 46 مليمتر ونص. اللج ويدث، هون إذا نحن نغير ستراب نعرف قد اللج ويدث تاعولا. 22 مليمتر. شوط القط مزبوط، حطها هيك حوالي 22 مليمتر، هو 22. وال thickness نسبة لساعة كرونو، thickness على فكرة منه كتير، 13.2 مليمتر. وهيدي الساعة على اللبس، هيدا على ضوء الشمس كتير مريحة. مانا كتير سميكة على الإيد، بتنلبس، ما في أي مشكلة فيها. هيدا السايز 42 مليمتر، أنا شخصيا برتاح بهيدا السايز، بلاقي حلو، بلاقي الساعة معبية ايدي، منا اوفر. انا ايدي منا رفيعة، فهيدا السايز بيطلع كتير مناسب عليها وحلو عليها. اللي ايده رفيعة يمكن تكون كبيرة بالنسبة لإيده، يمكن تكون ضخمة كتير بالنسبة لإيده، تبين غلط. كل حجم إيد له حجم ساعة، وكل واحد بيرتاح يلبس يلي هو بيريحه. في ناس إيدهم رفيعة بحبوا يلبسوا سايز كبير، ما في أي مشكلة، بترجع للشخص هو شو بيفضل وأي سايز بيفضل. أنا هيدا السايز أكتر شي بيناسبني، بتجنن على اللبس. هيدي هي الساعة. صار لي فترة أنا ناظر لحتى أحصل عليها، و مثل ما شايفين ساعة مميزة. شو تكونوا حبيتوا الفيديو، بليز اعملوا لنا لايك، شير للفيديو، وسبسكرايب بالشانل، وبشوفكن إن شاء الله. يلا باي باي.